الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. روى إمام مالك في موطئه وأصحاب السنن أن رجلا قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله، إننا نركب البحر ونحمل معنا القليل من الماء، فإن توضأنا به عطشنا، أفنتوضأ بماء البحر؟ فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: هو الطهور ماؤه الحل ميتته. يقارن النبي صلى الله عليه وسلم إمام مالك يروان غيش الحديث أنه يجمع يسقسى النبي صلى الله عليه وسلم الناس كانت دير ربحة نكسيكين غدروس تموامان مران توضا يعني نكاروضو سوا مان يكين غنكسي خمي غنفادة سوا غنغيتيني بوامان يزي غنكروضو ما نكروضو سوا مان ربحة. النبي صلى الله عليه وسلم الذي أوتي جوامع الكلم، يعني وش الجوامع الكلم الناس هو يستوى الخرب حيناش هو الطهور ماؤه الحل ميتته، يعني قالش ان امان ربحا يعني طهور ذا مزداك بوضاز يستقذر وضوء، يعني النبي صلى الله عليه وسلم مناش حتى الحل ميتته ما معناه يعني مار من غير ندير ربحا حلالة الشد، يعني مار يشر ماني ندير ربحا ويتحد يجيبو ذاك وتوجه سنغاس يعني حلال. اذا امان ربحا بوضاز يسنك وضوء الشيء، يعني ماشي امانه مره سبحان يرضو، يعني ما يوض الانسان غير ربحا وتجي راح هذيك التيمم هذيك يرضو سوا من ربحا. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.